يبي له جدول. برتبه لك الحين برنامج. ايوه انما ايه بس انت عليك بالقياده. يا قلت لك يمين يمين يسار يسار. اقول اسمع كلامي بس. اقول خلك عليها مركه وارسل ظهرك عليها مرتبه. اليمن يصل الشقه، واذا وصلنا الشقه افتح الباب وانزل وقفل جوالك تقفيل. شلون لا احنا ما تعشينا. وانت قفل جوالاتك خلونا ننام، لا شبعنا نوم. صدق اليوم نايم راعي الرجف وراعي منبه راعي من الواحد الاولاني. قلت هذا ابو خلاف وانا اركب جيت انت مخطم برا الاولاني. الثاني حدسي. من الحدسي؟ هو نايم. هو نايم يسولف. هو نايم. واحد حاط خلوه مستور الله يستر عليه. ايوه واحد حاط له توم جيري. متى الناس توم جيري. ايوه شوف للشقه ونقفل جوالات ونسمي وننام. يكفي قبل المغرب قبل المغرب احنا اسيف غدا العشاء. خلك على خفايف لمتى؟ ها؟ يا متى اصلها لك ان شاء الله واشبع. احنا برحله ما احنا جايين ندور نفسنا هنا برحله ولا ما نشبع يعني يصيرنا برحله ما نشبع. يا ناس انت منين تفهمون انت منين تفهمون انت ليه عدو البطل؟ تحولوا الشيطان وخلوكم حلالين. طيب شلون ننام احنا جيعانين؟ وين جوع؟ جيعان انت؟ جيعان انا بس والله بس اكل بس جيعان يا اخي بين وجهك انك جيعان. لا هذا ما شبعت نوم. من هو؟ انت ما شبعت. طيب يا ابو بسام الحين من هو اللي يشخر منا؟ يا ولد ما ودي حدسي خله بعدين خله مستوره. شوف ما ودي والله. طيب منو اللي يحدسي هو نايم؟ هذه مشكله. واحد يسولف له اقسم بالله العظيم لو تسامعه. طيب اقول لك بعدين بس خله مستوره ما ودي. طيب منو اللي يشخر؟ منو اللي يشخر؟ بعضهم يعيد بعضهم. شوف لا والمشكله اللي حاطين جواله على توم جيري. اكيد بعمر بعد. شوف اللي حاطه توم جيري. ها كلها انا ما قلت انا طيب منو راح يمنبها؟ ها الجوالات كلها. هذا حاط الساعه وثنتين. ليه موعد الساعه 4. حط الساعه 12 وجيت وقفلته. يا ولد منبه وحطوا الساعه طال عمرك يمكن واحد. انت تعطيه 10 دقائق بس. لا قفلته هو منبه حاطه على 4 و5. طيب الحين جدول عندي. الله يرضى عليك الله يرضى عليك. شوف راضيين به. احنا نسلم ايه الحين يشرب من هالماء. ايوه ولما ناصل هو خل على برنامج دايخ دايخ. طيب يا شباب قولوا وش ننزلك بالفندق ونخص. ايوه باكر. وش عمال تسلم منه؟ وش عمال بكم باكر؟ بكره ننام بالسياره احنا ونسوق وانت مشكله. ايوه تعادلين. والله فكره. انا اخذ لي ناس. ما احنا مزعجينك. انا حاط لي غرفه نوم هنا ولا اخذ لي ناس ونسوي مع مزعجينك احنا. ها ما احنا مزعجينك. طيب قولوا لا اله الا الله. قولوا لا اله الا الله. نبي نعشى خفيف الحين تشوف ونروح للشقه يمر شبعانين وننام على طول. احسنت. كلها ساعه. احسنت ساعه. طيب شرط. انا اخذ عشاء على السريع. انا ادري خبرك. خبر. طيب ايه يلا عشاء خفافي. وشو ما يبرز وعقبه نومه. شوف ويوم نقعد الصبح يمرد انت اللي من غث وانت اللي من لهد. صح. شوف ونظبط الفنجان. ايوه قهوه طال عمرك ونمشي. وعلينا مطعم بريزنا. كم ساعه نمشي؟ كم ساعه نمشي؟ متى ما قعدتوا؟ الساعه 6 نمشي. لا تم. كم ساعه؟ طيب انا بقول حاجه ثانيه. اللي يشخرون بغرفه واحده. شوف انا ما ادري انا معكم انا بس اني وشو ما ادري انا اسولف او يعني انت مقصر لكن انا مقصر مشخيرك. ايوه انا يوم قاعد مشغل شيلات بعد مشغل شيلات هوني. انت تشخر جوالك على اخر شيء بس حبيبي اسكت ولسه. انا اذكر نتابع لي سامري يوم هذا البلاء. لا تفرق مشغل جوالك والله يستر علينا وعليه. يقول اسمه يقول الله يستر. ما قلت لا تقول فيك عشان ثاني مره ما والله انت اللي تتابع توم جيري انت. يا صرت بني اقول اسمه. طيب انا وش قلت انا؟ انت تشخر ما قلنا شيء. احنا نستحي. هذا انت هل يقول كلكم الشيخ هو اللي يشخر هو وني قولوا لا اله الا الله. انت اللي بنروح نتعشى على الطريق. حسبي الله. اسمع نازل كفندق. نزل بنروح. ايه الحين انا اعلمكم. ابو بسام
بس نبي نروح الحين نبي نتعشى ونبي اقول اذهب هناك اقعد اقسم لسانك ولا تسب يا خلاص. حالك ما يصبر عليها. هذا برا